السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الثليجه نعم سيدي، ولبسوا نضيضرات حيت ما تقدرش تشوف داك البياض ديال الثلج يعميك في عينك. الثليجه نعم سيدي، ها انت الثلج والشمس. ملي كتخرج الشمس كنفرح، يعجبني الحال. الشميسه مع الثلج كتجي مزيانه، احسن من هاد الثلج كاين وما كاينش الضو، زعما تيكون الغمام. هاد الجو ديال الشمس كيجي مزيان مع الثلج، كيعطي الديكور. هنا البرد، هنا الثلج. اللي كيقول لك البرد في شي بلاصة راه ما كاينش البرد، خصو يجي يجرب البرد هنايا. اليوم انا راه ما لابسش مزيان، ما مكبطش، هادي راه شي شوية ماشي بحال ديك الجاكيطه اللي عندي كحلة واعرة سخونة بزاف. نجيبكم هاد البلاصة، واحد القنيطره، قنطرة صغيرة، يعني بغيت نصغرها نقول قنيطره. تيكون فيها ها انت سيدي. هنا خصكم تعرفوا واحد القضية، ملي كتخرج هنا الشمس خصك تخرج تستغلها احسن استغلال، حيت بالزربه كتبان وبالزربه كتمشي. خرج خد شي شوية الفيتامين دي، ما كاينش هنا الفيتامين دي. ايوا تحية لكم الاصدقاء ديالي المتتبعين الاوفياء، وتحية للثلج. طبعا تحية للثلج، الثلج هو كلشي هنايا. تحية للاصدقاء ديالي اللي كنت معاهم في الزملاء ديالي في العمل، فاطمة، عبد القادر ورقية. وتحية كذلك المشاغبة رحاب، وتحية لولد اختي سيف الدين اللي خليته في برشلونة، اللي كنت كنخرج انا وياه ديما تما، تنخلقوا الجو، نضحكوا، نمشيو للمتاجر وندورو، عطا الله ما يدار. وتحية للوالدة ديالي تا هي كاينة تما في برشلونة، حياة. وتحية لكل شيء، والهند الأخت ديالي تا هي، الأم ديال سيف الدين. الشجيرات. انت سيدي راه دايرين لك هنا فين تريني، ها العسل هادي، وخدم سيدي، خدم الكريشه، ها هي هادي تا هي تقوي بها العضلات ديال لي زابدو. دايرين لك تا هادي، ها هي تريني فيها بيكالا. Watch the الديكور هذا شحال زوين.